معلم هدي معلم. لك ليش عم تشوف بوظة على السيارة يا حيوان؟ طول بالك بس طول بالك، روق علي شوي. لك انا منظفها من شي نص ساعة، غسلت السيارة، شو عم تسوي؟ حقك علي حقك علي، بس شوف قدامك، شوف الطفلة اللي قدامك، انت ما كنت منتبه عليها. شوفها وينها هي؟ وينها؟ لك بنتي شو عم تسوي تحت السيارة انت؟ لا تاخذنا معلم، لا تواخذونا يا شباب، الله يخليكم. لك انت شو عم تسوي؟ انا عم بدور عليك. ثاني مرة ما تدخلي تحت السيارات، فهمتي شيء؟ حقك علي معلم، خلص اطلع السيارة انا بنظف لك اياها.